السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم يا احلى متابعين في الدنيا؟ وحشتوني جدا من الفيديو اللي فات. النهارده بقى هنعمل مع بعض ازاي نفرز القوطه طبعا كلها رخيصه في السوق وكلنا عارفين اللي هي رخيصه. تمام. قبل ما ابدا الفيديو، لو لسه جديده اشتركي في القناه وفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. لو الفيديو عجبك يا ريت تكتبي لي كومنت حلو كده. انا معايا هنا اهو، معايا هنا جبت كميه من القوطه زي ما انتوا شايفين كده، وهبدا بقى ايه اللي انا اخزنها. طب هتخزنيها ازاي؟ تعالي اقول لك تخزنيها ازاي. معايا هنا الطماطم، انا غسلتها بالشكل ده كده، غسلتها حلو جدا. في ناس بتحمر الاول البصله وبعد كده بتبدا اللي هي تشيلها، وفي ناس بتشيلها كده يعني اللي هي بتشيلها سليمه، وفي ناس بتعملها الاول على البوتاجاز. انا بعملها اعمل ايه؟ بغسلها حلوه قوي كده بتبقى سليمه، وبعد كده ببدا احطها فين؟ على البوتاجاز على النار لحد ما تبدا اللي هي تستوي معايا، وبعد كده بخليها تبرد شويه خالص، وبعد كده اللي هي ايه تتسبك بقى ايه مع نفسها. وبعد ما تبدا اللي هي ايه تستوي معايا هبدا اخليها تبرد، وبعد كده احطها فين؟ في الخلاط. هبدا ان انا اخلطها حلوه قوي قوي. طبعا مش هصفيها لان القشر كله هيكون استوى معايا وخرج من الطماطم اصلا. تمام. وبعد كده هحط فيها بعد ما تتسبك خالص كده في مخلطها، اخليها تبرد واحط حوالي معلقتين او 4 معالق من الزيت، وبعد كده اولع عليه اشيلها في الفريزر. تمام. دي الطماطم بتاعتنا اللي احنا هنبدا نفرزها النهارده. في ناس بتحب تشيلها سليمه، في ناس بتحب تشيلها متسبكه. لو عندك بصل وعندك الزيت شيلها متسبكه مفيش اي مشكله. زي ما انتوا شايفين كده، دي كده كميه الطماطم بتاعتنا كلها. هعمل ايه بقى؟ هحطها دلوقتي على النار، على نار عاليه لحد ما تبدا اللي هي تستوي معايا. طب هتعرفي اللي هي استوت ازاي؟ لما تلاقي القوطه دي كلها هبطت خالص كده في قعر الحله، وبعد كده بدات اللي هي ايه القشره كده تحسي بقت لوحديها، واللحم بتاع الطماطم بقى ايه لوحده، يبقى كده الطماطم بتاعتنا ايه استوت. يا حبايب قلبي، الطماطم بتاعتي اهيت خلاص. زي ما انا قلت لكم، انا سلقتها الاول على النار لحد ما بدات استوت معايا، وبعد كده عملت ايه؟ خلطتها في الخلاط وخليتها بردت، وبعد كده كيستها كده. هعمل ايه بعد كده؟ اخليهم في الفريزر، وقت ما احتاج حاجه اطلعها وايه ونحط على طول على البصله او التومه. يا رب يكون الفيديو عجبكم النهارده. ما تنسوش تعملوا لايك وشير للفيديو. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. انا عملت ايه؟ طلعت كيس من الفريزر خليته اهوت بعد ما شلته. انا طبعا مجمعه الفيديو ده وفك معايا. طبعا حمرت البصله بتاعتي بالزيت وحطيت عليها الكيس. بصوا الطماطم طالعه عامله ازاي. بجد جربوا الطريقه ديت، حلوه جدا جدا. طريقه تسلقي الاول الطماطم وبعد كده تبرد وتخلطيها، بعد كده تكيسيها وتشيلها في الفريزر، وبعد كده تطلعيها وتعمليها بالشكل دوت. تحطي على طول على التومه او على بصله على حسب الاكله اللي انت هتعمليها. ده كده يا حبايبي الفيديو بتاعنا النهارده. ما تنسوش تعملوا لي لايك وشير للفيديو، وتستنوني ان شاء الله في فيديو جديد واكله جديده ووصفه جديده. ويا ريت لو الفيديو عجبكم تكتبوا لي كومنت حلو كده. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.